الو. تامر يا معلم انت فين؟ جايلك في الطريق يا معلم. متأخرش يا عم، الموضوع هنا ايه؟ محتاجك جدا، انت بس تيجي وهتبقى ولعت. ما هو مش كده، ما هو برضه ما يصحش نكون جامدين كده، جامدين قوي ورايقين قوي ومعلمين على ناس قوي. مش ذنبنا يشيلوا مننا وحاجات كده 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 كده. لما القمر يبان عادي يكتر الكلام، خلوا اللي يقول يقول، ما هو مين ده يوقعه. مش باين صوتكوا ليه ولا احنا فوق قوي؟ طب واقفين تحت ليه؟ ما تقول لما تطلعوا. زعلت؟ طب معلش لما تقفش. طيب حاضر، طب هعمل عادي. مش عايزك تزعل، انا عايزك فاكر، انا عايزك رايق، انا عايزك هادي. ده في جز وزمزقه، ده في بص وبحلقه، لا ده احنا معلمين على ناس كتير بقى. يا ساتر مش كده، دي خلاص بانت كده. لا ده احنا معلمين على ناس كتير كده. مين؟ ها مش سامعين صوتكوا ليه؟ هنعلي على اللي يعلي علينا وهنعلم عليه. مين؟ ها مش سامعين صوتكوا ليه؟ هنعلي على اللي يعلي علينا وهنعلم عليه. ما تعلوا الطبلة شوية كده ولعت ولا ايه؟